اشتركوا في القناة اول خطوة حنعملها صبايا حنقسم الشعر الغرة وشعر السوارب بقسم لحال بعدا صبايا حنقسم شعر قمة الرئيس بقسم لحاله ثلاث صبايا حناخد شعر الخلف لحناخد قسم من اسفل الرئيس ونبدأ ناخد منه خسل صغيرة ونعمل لها لفة بالفير لحن بخصب رئيس على شعر القسم بالكامل ولحناخد خسل بسماكة متوسطة ومنلفة على الفير اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة لحنعمله تسريحة خفيفة بمسط الشوكي وبعدا اللحم بخالة سبري نرجع بناخد قسم جديد من الشعر اللي بالأعلى لحن عيد صبايا نفس الخطوات اللي عملناها على الشعر اللي بالقسم الأول منا من كل الصبايا الجداد اللي عم يتابعوا قناتنا ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم من قناتنا كل جديد وهنا صبايا لحناخد القسم الأخير وناخد منه خصل صغيرة ونلفها على الفير ونلفها بطريقة مرتبة هلا صبايا حنبدأ تشغل بشعر قمة الرأس لحنقسم خصلة عرضية من أسفل الشعر لحنبخ عليها بودرة التنفيش وبعدا منعملها تنفيشة بسيطة بالمنشط من عند الجزور وبعدا صبايا منفردها بالطريقة الموضحة معنا بالفيديو بعدا صبايا لحنرجع ناخد خصل تاني ومننفشها بنفس الطريقة ومنفردها فوق الشعر بعد ما انتهينا صبايا من تنفيش كامل شعر قمة الرأس لحنقمش القسم بالكامل بنعمله تسريحة خفيفة منع الوج لحتى نروح كل الشعر المطاير بعدا لحنحاول نكبس البومبي لقدام لحتى تعطينا انتفاخ أعلى ومن ثبات الشعر بالملائط من الخلف والا صبايا حناخد خصل من الشعر المتبقي من قسم قمة الرأس ومنعمله لفات بالفير والا صبايا حنسبت الاكسسوار على مقدمة البومبي اللي عملناها بقمة الرأس حبايبي الحلوين ما تنسوني من تعليقاتكن وقاراقكن الحلوة ودعموني بضغط زر اللايك حلو صبايا حنبدأ شغل بشعر مقدمة الرأس لحنقسم الشعر لقسمين وكل قسم صبايا لحناخد منه خصة العرضية ومنعمله لفات بالفير بعد ما انتهينا من اللف أول خصلتين صبايا لحنعمل لهم تسريحة خفيفة بمسط الشوكة وبعدا منكمل لف باقي القسم بعد ما انتهي صبايا من اللف كامل شعر القسم لحناخد منه خصل الصغيرة ومننزلة على الوجه باقي القسم صبايا لحناخده بطريقة مفرودة ومنسبته على الشعر من الخلف نحنعمل نفس الخطوات صبايا بالقسم الثاني من شعر مقدمة الرأس ترجمة نانسي قنقر وبهالشكل صبايا بتكون انتهي التسريحة إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو وعجبكن واستفدتوا منه وإذا عجبكن حبايبي ما تنسوا تضغطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم من قناتنا كل جديد ما تنسوني يا حلوين من صالح دعاكن بحبكن كتير